اخوان اليوم السناب انفجر، يعني يمكن ما ادري. السناب عليكم ايها الامة الاسنابيه. ابو مؤمل حبيبي. زين شنو هسه خابرتوه؟ اي. راح يجي؟ لا ابو الفضل اذا ما سمعنا الطرفين ما ما يجي ابو الفضل ما علاوي شنو من اللي يجي؟ تعال يلا. رجاء رجاء، لا مو خليجي. تعال يلا تعال. نفهم منه شنو، نسمع من طرف واحد. حبايبي الملا علي الدلفي، محمد صادق، احمد الساعدي، سلوان، علي زو. ملا علي فد سؤال. نعم. شباب انتم كلكم رواديدنا، شنو رايكم بالطرشانه؟ طرشانه. اي الطرشانه شنو؟ فاكس موت. فاكس. ملا علي شنو رايك بالسبيناغ؟ مرقه. مرقه لو اي هي مرقه. اهل البصرة فول بالسبيناغ. كان احنا ما شاء. محمد صادق عيوني. شنو رايك بالقرنابيط؟ القرنابيط. ايه؟ كنا واحد شعره مكنكر. لا كنا قز القرط ما ادري شنو. محمد علي. شنو رايك بالشوندر؟ الشوندر. ايه؟ على حال الشامي. من يسوي الحلقة احمر. سلوان حبيبي. شنو رايك بالشجر؟ كل نفع ما بي. فاهم ما عنده موقف. مدى الحياة. فطير. انا يموت مثل باذنجان. زهرة حبيبي شنو رايك بالفسنجون؟ لا زهرا بفد ولد وصل راسنا دائما. يعني جوز ما تعرف انت. ملا علي شنو رايك هسه يطلع لنا واحد يقول تحجون عن السنابات وهاي الاكل وما ادري شنو؟ لا وجهه نظر ما جانت. يعني عادي. اللي يحب. احمد هسه يحجون علينا يقولون تقلدون على الاكل. بالعكس كل من رايه، واللي يحب ياكل اكله هو مقتنع بها، واللي ما مقتنع بها مكيف. والحياة سعيدة. اكو شيء صاير ما ندري شنو. هي كل من بكيفه بعد صارت يا اهل يجي وصار ابو الانا واحنا قاعدين وساكتين وما مفتهمين شنو الموضوع.